زول. أعرف إني هابط المرة دي كتير، هابط كتير. عشان كده هذه الأيام سوف أنشر إليكم 10 مقاطع ورا بعض. حاجة ما عملتها في حياتي، لكن ننشر إليكم 10 مقاطع ورا بعض. عشان هذا الشيء اللي انتوا كنتوا ظالميني فيه كتير، ظالميني فيني. انا منتج واعمل فيديوهات واتعب 6 ساعات و7 ساعات، وفي النهاية اجي عشان اشوف الفيديو بتاعي القاه عامل كم 3 مشاهدات، 0 تعليقات، 0 لايكات، 0 اشتراكات. لدي مشتركان فقط، والمشتركان هما انا بس في صفحتين مشترك مع نفسي. ليه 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 ليه؟ هذا الشيء ما راح يطول كتير. والله صدمتوني مرة، لكن ما في شيء صدمني أكتر من الحاجة اللي حصلت قبل أسبوع. الراعية المؤسسة للكذب والنفاق تسابيح مبارك تدخل الفاشر. صدمة لم أكن متوقعها، ولا شعوب الأرض كانوا متوقعوها، من الإعلام للصحفيين للدعم السريع خاصة. كيف تدخل تسابيح مبارك فاشر؟ هذا الشيء أعمق مما تعرفوا، والسبب اللي دخلوها الفاشر ومن أين دخلت هذا الشيء راح تعرفونه نهاية الفيديو. ودعنا نبدأ. كما كلكم تعرفون أن الفاشر كانت محاصرة لمدة 18 شهرا. 18 شهرا كان الدعم السريع يحاصر مدينة الفاشر من كل النواحي، بتخطيط أن يتم استنزاف الجيش الذي كان يتمركز داخل المدينة. بعد الحصار لمدة 18 شهرا من الهجمات المتواصلة من قوات الدعم السريع ونفاذ ذخيرة الجيش السوداني ونقص في الغذاء والأطعمة، تمكنت الدعم السريع من هجوم المدينة، وسقطت المدينة على يد الدعم السريع. بعد سقوطها أنتم تعرفون الجرائم والانتهاكات الذي فعلوها الدعم السريع. بعد هذه الانتهاكات، وبعد كل هذه الانتهاكات والموت المتواصل والجوع، هذا الشيء اللي صدمني إن تسابيح دياب كيف دخلت إلى مدينة الفاشر. سؤال محير لكل واحد من الشعب السوداني. أول شيء نبتدي إليكم من المعاقل التي كانت تسيطر عليها الدعم السريع والمطارات التي تسيطر عليها. وأنتم تعرفون سياسة الحدث أنها معقلها الحقيقي في الإمارات، ودولة الإمارات مساندة للدعم السريع. عشان كده الدعم السريع متعاونين مع الإمارات تسرب إليهم أسلحة وتسرب إليهم إمدادات. إذن الفاشر تقع في المنطقة الشمالية من إقليم دارفور كما تشاهدون، وتبعد أكثر من 800 كيلومتر من الغرب للعاصمة الخرطوم، ونحو 195 كيلومتر عن مدينة نيالا عاصمة ولاية جنوب دارفور. المدينة تعد من الناحية الاستراتيجية مركزا يربط ولايات دارفور، كردفان وخرطوم، وكذلك السيطرة عليها تفتح الباب تقدم نحو مناطق أخرى مثل الأبيض كوستي
وتشهر الفاشر 57% من إجمالي مساحة دارفور الكبرى، حيث تحدها من الشمال الغربي والغرب كل من ليبيا وتشاد، وتربطها الطرق الحيوية ب4 ولايات سودانية إضافة إلى الخرطوم. الفاشر عاصمة ولاية شمال دارفور، هي المركز الإداري للولاية، وتضم المؤسسات والمكاتب الحكومية والإقامة الفرقة السادسة من الجيش، وتعتبر مركزا تعليميا وصحيا. وأبرز المؤسسات التعليمية فيها هي جامعة الفاشر. وكما تعرفون في الأيام الماضية أن الفاشر تعرضت لانتهاكات وجرائم من قبل قوات الدعم السريع. والسؤال هو: كيف تسابيح عبد الله دخلت إلى مدينة الفاشر؟ هذا السؤال لديه كثير من الأجوبة. إن دخلت تسابيح عبد الله بواسطة دولة الإمارات المتحدة المساندة لقوات الدعم السريع. دخلت تسابيح عبد الله السودان بواسطة مطار نيال الدولي. بعد دخول تسابيح مبارك إلى مدينة الفاشر، حصلت انقلابات في مواقع السوشيال ميديا. كيف دخلت تسابيح مبارك؟ كيف جاءت تسابيح مبارك؟ كيف وصلت تسابيح مبارك؟ لا شيء، السؤال ليس هنا. السؤال بعدما وصلت ما هي الشيء الذي تعمله في مدينة الفاشر؟ تصور، أول حاجة جات كأنها إعلام، جات كأنها قناة. القناة هذه محظورة من الإعلام السوداني. هذا يسمى تحديا لحكومة السودان، لأن تسابيح عبد الله لقد سحبوا رخصتها الإعلامية. تمام، يعني أنها محظورة تماما عن السودان. لو كانت تريد أن تأتي وتصور فقط لكانت جاءت بمطار بوت السودان. لماذا جاءت بمطار نيالة إذا أنها تريد أن تصور؟ أتت كقناة، لا أتت كفرد، أتت كقناة كاملة. كانت تنزل بمطار بورسودان. الشيخ بني زايد لو برهان أرسل إليه دعوة قال له تعال بمطار بورسودان لم يأتي، لأنه يعرف ماذا سيحصل به إذا أتى في مطار بورسودان. والشيء الأكثر شيء ضحكني في أنها بعدما وصلت، هذا الشيخ اسمه لقد طلب إيد تسابيح دياب. اسمعوا ماذا قال: بل أطلب منك لكي تطلب لي على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم تسابيح مبارك زواجا شرعيا، وأنت ولي أمرنا تتقدم لها أو لأهلها إن قبلت أو إن لم تقبل. لا حرج في الزواج، لا حرج فيه. لذلك أتمنى أن تنظر إلى طلبي هذا بعين الاعتبار ولا تهمشه. أنا الشيخ القاري، ولا أزيد على ذلك. بتاريخ 10/11/2025 رسالتي هذه من داخل ميادين القتال للسيد القائد. أنا أطلب تسابيح مبارك على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أمام كل طلب إيدها على سنة الله ورسوله. تسابيح عبد الله، أنت جاية تصوري ولا جاية من وصولها إلى السودان لقد انقلبت كل شيء؟ الذي يريد الزواج منها، الذي يريد أن يقصفها، الذي يريد أن يمحيها من الأرض، الذي يريد
السودانيين لديهم كثير من الأشياء الذين يحققون فيها. حتى الدعم السري مبسوط لكنه لا يقدر أن يفعل شيء لأنها محمية من مين؟ محمية من اللي بيسترهم واللي بيعطيهم أسلحة يعني لو حصل أي شيء لتسابيح مبارك توقف دولة الإمارات الدعم للدعم السريع. إذا وقفت الدعم أعلم أن الدعم السريع انتهى، خلاص انتهت ضحك. خلينا نواصل حكايتنا. ونزلت طائرتها في المطار ولقد تلقيت الكثير من التراحيب من قبل قوات الدعم السريع لأنها تأتي بواسطة دولة الإمارات التي تعرف دولة الإمارات أنها تساند قوات الدعم السريع بالأسلحة والإمداد. نزلت تسابيح مباركة نيالا ولقد ذهبت إلى الفاشر لتصور المواطنين والنازحين بهدف الترويج والإعلان. ذهبت تسابيح عبد الله إلى الفاشر، صورت المراكز والمستشفيات ومعسكرات المواطنين بمدينة الفاشر وتحاول أن تحسن صورة الدعم السريع التي كانت تتهم بالجرائم والانتهاكات. صورت تسابيح عبد الله وحسن صورة الدعم السريع عالميا لكن ليس دوليا، لأن الشعب السوداني يعرف ماذا فعلت قوات المتمردة بالشعب السوداني. والسؤال المحير هو إن في دخولها لم ينتهكوها ولا اغتصبوها بل رحبوا بها كأنها منهم، لأنها في الأساس منهم. إنها تتبع لقنوات العربية والحدث. كما تعرفون أن مراكز العربية والحدث تكون في دولة الإمارات المتحدة، وأرسلتها مركز الحدث لتصور ماذا يحدث داخل الفاشر، وهذه ضربة قوية للإعلام. وأنتم تعرفون أن الحدث هي من دولة الإمارات، ودولة الإمارات التي تساند الدعم السريع معناتها إنها منهم وفيهم. وأنا تفاجأت جدا بأنها دخلت إلى مدينة الفاشر التي لم يدخلها شخص ولا يحاول أن يدخلها الشخص. وهكذا انتهينا من مقطعنا اليوم. إذا عجبك لا تنسى اللايك والاشتراك عشان نستمر. وسلام سلام سلام. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Really, I ain't playing by your rules. Everything will better with a view. Why you always in a mood? So I ain't nothing brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool.